السلام عليكم ورحمة الله وأهلا وسهلا فيكم. رجعنا لكم من جديد في سلسلة فيديوهات توب 5. اليوم إن شاء الله حنحكي عن أهم 5 بيانات اقتصادية مؤثرة جدا في سوق الفوركس. كلنا بنعرف إنه التحليل الفني شيء مهم جدا، وكمان ما بننسى إنه التحليل الأساسي مهم جدا لاتخاذ قراراتنا سواء بالبيع أو الشراء في سوق الفوركس. لذلك احنا حنستعرض مع بعض أهم 5 بيانات اقتصادية مؤثرة في السوق. رقم 1 ويعني ممكن يكون الأهم على الإطلاق هو قرار الفائدة الصادر من البنوك المركزية. كلنا بنعرف قديش هذا القرار مهم جدا على قوة أو ضعف العملة الخاصة بالبلد. لذلك لازم نكون حاطين في بالنا إنه إذا تم رفع سعر الفائدة من خلال القرار هذا يؤدي إلى قوة العملة، يعني تأثير إيجابي. لكن إذا تم تخفيض نسبة الفائدة أو معدل الفائدة مباشرة حنفهم أنه حيكون التأثير سلبي وبالتالي ضعف على العملة. السيناريو الثالث وهو تثبيت سعر الفائدة، يعني لا زيادة ولا نقصان. وبهيك حالة احنا بننتظر تلميحات من رئيس الاحتياطي النقدي أو الاحتياطي من أجل رسم ملامح السياسة النقدية في المستقبل، وبناء عليه ممكن يعني يؤدي لقوة العملة أو يؤدي إلى ضعفها. رقم 2 عندنا في القائمة اليوم وهو مؤشر أسعار المستهلكين، بمعنى إذا كانت أسعار السلع الاستهلاكية بتزيد أو بتنقص. بناء على قراءة هذا المؤشر إذا كان في زيادة معناها إنه العملة حتقوى، يعني حيكون تأثيرها إيجابي. إذا كانت قراءة هذا المؤشر يعني حتكون أقل من السابق معناها تأثيرها حيكون سلبي على هذا أو على عملة البلد. رقم 3 في القائمة عندنا اليوم وهو مؤشر معدل البطالة، وإحنا كلنا عارفين إنه معدل البطالة كل ما ارتفع أدى إلى يعني ممكن نفهم إنه البلد بتعاني من حالة اقتصادية سيئة، وبالتالي تأثير هذا القرار أو هذا القراءة تأثيرها بيكون سلبي على العملة. على النقيض تماما في حال كانت القراءة الحالية أو الجديدة أقل من السابق تؤدي إلى تأثير إيجابي وبالتالي قوة العملة. رقم 4 عندنا اليوم في القائمة وهو معدل مبيعات التجزئة، بمعنى آخر إنه تجار التجزئة عمليات البيع عندهم هل في زيادة أم في تناقص. قراءة المؤشر إذا كانت أعلى من السابق من آخر قراءة أو من آخر بيان بيكون هذا دليل على قوة العملة، يعني تأثير إيجابي. لكن إذا كان العكس أو النقيض تماما حيكون تأثيره سلبي وبالتالي ضعف العملة. خامسا وأخيرا خطابات رؤساء البنوك المركزية. الخطابات هذه بتم فيها تلميحات على السياسة النقدية المستقبلية الخاصة بالبلد. احنا عادة بننتظر الخطاب، بننتظر التلميحات وبناء عليها بتم يعني القرار أو بتم اتخاذ الأسعار لاتجاهات معينة. في بعض الخطابات تؤدي إلى قوة للعملة لأنه بتكون التلميحات مبشرة طبعا قطاعات معينة في الاقتصاد الخاص بالدولة، أو إذا كان يعني غير مبشرة، إذا كانت سلبية ممكن تؤدي إلى سيناريو هبوط أو ضعف للعملة. يعني باختصار شديد النقطة الخامسة نعتمد فيها أنه ننتظر الخطاب، بنسمع الخطاب وبالتالي بنقدر نقرر أثناء الخطاب إذا كانت العملة حتقوى أو حتضعف. أنا بهيك أنهيت توب 5 أهم بيانات اقتصادية مؤثرة في سوق الفوركس. في غيرها طبعا لكن احنا يعني نقينا واخترنا أقوى 5 بيانات من حيث التأثير في سوق الفوركس. لكل الناس اللي بتتداول لازم تحط عينها وفي بالها هذه البيانات للأهمية القصوى. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين. شكرا جزيلا لكم.